السلام عليكم. القسم الثاني بحث مستطيل. السؤال الأول أعطيني قياس ال RA 3x ناقص 4، وأعطيني قياس هذا x زائد 2. طبعا هذول أقطاب متناصفة، معناتها 3x ناقص 4 بتساوي x زائد 2، 3x ناقص x تساوي 6، 2x تساوي 6، x تساوي 3. شو طالب؟ طالب ال AG. طبعا هذا هو طوله عندي أنا، إذا قلنا هذا x زائد 2 معناتها هذا 5، يعني صار هذا 5 وهذا 5، الجواب بالتالي هو 10. السؤال الثاني أعطيني هي 15، معناتها هي كمان 15، وبالتالي زاوية خارجية بتساوي مجموع زاويتين داخليتين، يعني الزاوية قياسها 30. السؤال اللي بعده يعطيني BD تساوي AG، هاي تساوي هذا القطر وذاتها بتساوي نفس القطر هذا. هاي عندي 25، معناتها أنت كمان 25، إذا أنت 25 الجازة هي معناتها 65. طيب إذا هي كانت 65 هي راح تكون كمان 25 هون، وهي راح تكون كمان 25. ما دام هدول متساويات كمان هي 25، صار عندي 25 و 25 50، معناتها هي 130، معناتها الألفا 65. السؤال 4، هدول تنتين نفس بعضهم بيقول لي، وهي ذاتها نفسها كمان رح تكون. يعطيني 20، أي زاوية 20، هي الزاوية 20، D G، هي الزاوية يعني 20. ما دام هي 20 وهذا متساوي الساقين معناتها كمان هنا عندي 20، وما دام هدول 20 بهذا المثلث معناتها زد لهم لهدول 160، معناتها أنت 80 وأنت 80. هي زاوية خارجية بتساوي مجموع هدول تنتين، وبالتالي الألفا عبارة عن 60. السؤال 5 يعطيني هي 40، معناتها هي 50 لأنه هي زاوية قائمة. ويعطيني معلومة تانية لازم يكون هذا هو نفسه هذا ال AG. راح أرسم القطر الثاني عشان يطلعوا نفس بعضهم اثنيناتهم. ما دام هي 40 معناتها هون كمان 40، وهدول اثنين متساويات يعني هون 40 هون 50. هلا صار عندي هدول تنتين متساويات، في عنا هي 40 كمان وهي 40 كمان، صار عندي 40 و40 80، معناتها هون زد ل 100، عندي هون 50 معناتها هي 50. السؤال اللي بعده هدول التنتين نفس بعضهم، وهذا ذات نفسه لهذا، هي راح تفيدني. وعندي هاد نفسه لهاد ونفسه لهاد، صار عندي هذا المثلث هو متساوي الأضلاع، يعني هي 60 معناتها الألفا هي 30. هون يعطيني إذا سمينا هي B هي راح تطلع B نفسها، وهذا إذا سميناه X راح يطلع X هون. صار عندي ال X مع ال B هي زاوية قائمة، معناتها هدول اثنيناتهم هن زاوية قائمة، وبالتالي الألفا كمان هي زاوية قائمة. يعني مجموع عندي يطلع 180. السؤال اللي بعده هون 40 معناتها هي 50، وإذا هاد نفسه لهاد ذاتا راح يكون نفسه لهاد، وإذا هي 50 راح تكون هي 50، 50 و50 100، معناتها هون 80، وبالتالي الألفا عبارة عن 10. السؤال 9 يعطيني ال BD هاد يساوي نفسه لهاد، راح أرسم هذا القطر الثاني عشان يصيروا اثنين نفس القياس. هون بيطلع معي معناتها 15، صار عندي 15 و15 30، معناتها هون زد ل 150 للقطعة هاي، ولكن عندي أنا هي قائمة معناتها هون قطعة 60، معناتها هي 30، وبالتالي الألفا 30. يعني هذا متساوي الساقين. السؤال 10 عندي كمان إنه هذا ال AA يساوي نفسه ال BD، راح أرسم القطر الثاني كمان هون، يطلع هاد نفس الهاد، إذا هي 70 معناتها هون كمان 70، يعني هاي القطعة هي 40، وبالتالي الألفا كمان هي 40. هون عندي خاصة بتقول لي x تربيع زائد تربيع الضلع المقابل إليه اللي هو 5 بتساوي 9 زائد 16، يعني x تربيع بتساوي 20، x بتساوي 2 جذر 5. نفس الخاصة x تربيع زائد 1 تساوي 4 زائد 25، x تربيع راح تساوي معناتها 28، يعني ال x بتساوي 2 جذر 7. إذا كانت هي 120 معناتها هي جاتها 60، إذا جاتها 60 هي بتكون 30 مقابلة 4، معناتها المقابل لل60 بيكون 4 جذر 3. صار عندي أحد الأضلاع 4 جذر 3 والضلع الثاني هو 6، يعني صار عندي 6 زائد 4 جذر 3. بده المحيط راح نضربه ب2، بصير عندي الجواب هو 14. هذا نفسه لهذا، وبالتالي هذا كمان نفسه راح يكون، هذا راح يكون 9 معناتها هون 8، هذا سميناه x. صار عندي هي القطعة كلياتها هي x زائد 4، وبالتالي هي نفسها كمان x زائد 4. طبق فيثاغورس عليها، x زائد 4 للتربيع زائد x للتربيع، آسف، تساوي 64 زائد x للتربيع. راح أحذف x للتربيع مباشرة من الجهتين، راح يصفي عندي ضعفي الأول بالثاني زائد مربع الثاني تساوي 64. راح نحذف 16 من الجهتين، بصفي عندي 48، يعني ال x بتساوي 6. شو طيب؟ طيب بده المحيط، إذا حطينا هون 6 معناتها هذا بيطلع معنا 10، 10 زائد 9 19، ضرب 2 38. السؤال اللي بعده 15، اعطيني هذا 8 هذا 4، معناتها هذا 4 راح يكون، إذا وصلنا هذا هيك راح يكون هذا 4، وهذا عندي 6، وذاتا هذا كلياته 9، معناتها هون 3، وبالتالي ال x ات هي 5. سؤال 16، هون سميناها ألفا ألفا، راح تجي كمان هون ألفا، معناتها هون x، وهي ال5 بتجي لهون، صار عندي 12 5 13.